السلام عليكم ورحمة الله. عدد جديد من فقرة جورنال فير وآخر الأخبار الرجوية لهذا اليوم. نبداو عدد مساء اليوم من جورنال فير بخبر عنوانه اول تصريح لبدر بولهرود بعد التوقيع للرجاء. وبعد موقع رسميا بدر بولهرود في كشوفة فريق الرجاء الرياضي قال انه كيتمنى باش يقدم الاضافه المرجوه هذا الموسم رفقه الكتيبه الرجويه، وزاد انه بحكم معرفته بالمدرب جمال السلامي اللي جاورو في الفتح الرباطي والمنتخب المحلي بالاضافه لبعض اللاعبين اللي لعبوا معاه في فئه السنيه المنتخبات الوطنيه، فغيسهل عليه انه ينسجم مع المجموعه بسرعه. وضاف بولهرود انه اي لاعب كيحلم يلعب في فريق بقيمه الرجاء الرياضي وكيتمنى يحقق معاه كل الالقاب الممكنه ويكون عند حسن الجمهور الرجاوي الكبير اللي معروف على الصعيد العربي وحتى العالمي. الاتحاد العربي يؤجل رسميا نهائي كاس محمد السادس للانديه الابطال. وفي تفاصيل الخبر قررت اللجنه التنفيذيه للاتحاد العربي لكره القدم تاجيل موعد نهائي كاس محمد السادس للانديه الابطال بين فريقي الرجاء الرياضي واتحاد جده السعودي من شهر فبراير للاسبوع الاخير من شهر مارس المقبل. وكيجي التاجيل بسبب التزام فريق الرجاء الرياضي بمباراه كاس الكونفدراليه الافريقيه ضد الاتحاد المنستيري التونسي واللي غتجرى يومي 14 و 21 فبراير الجاري. كما غيكون الرجاء منشغل بخوض مباراه دور الثمن النهائي لكاس العرش ايام 2 او 3 و4 من شهر مارس المقبل. هادو غتراسل اللجنه التنظيميه لمسابقه كاس محمد السادس للانديه الابطال نادي الرجاء الرياضي واتحاد جده بهدف الاتفاق على موعد رسمي لاقامه المباراه النهائيه، علما انها غتجرى على ارضيه مركب الامير مولاي عبد الله بالرباط. 70 مليون سنتيم ديون عالقه لجبرون بالرجاء الرياضي. وكينتظر انس جبرون اللاعب السابق لفريق الرجاء الرياضي الحصول على مبلغ 70 مليون سنتيم من الفريق الاخضر وهي مجموع مستحقاته العالقه بذمه الفريق. واستغل جبرون ابعاده من الفريق الاول وعدم حصوله على مستحقاته ولجا الجميع لفسخ عقده، اذ قرر العوده للدفاع على الوان فريقه السابق المغرب التطواني كلاعب حر بدون ما يستافد الفريق الاخضر من الصفقه، بل غيبقى هذا الاخير ملزم باداء المستحقات المتعلقه باللاعب. الامر اللي اغضب الجماهير الرجاويه بحيث حملت المسؤوليه الكامله المكتب رشيد الاندلسي اللي ما عرفش يتعامل مع هذا الملف كيف تم التعامل مع فابريس نكا اللي جلب 60 مليون سنتيم للفريق يعود انه يفسخ العقد ديالو ويبقى كينتظر مستحقاته اللي بذمه النادي. 6 لاعبين غادروا الرجاء الرياضي في الميركاتو الشتوي الماضي، وشهد فريق الرجاء الرياضي تغييرات كبيره على مستوى تركيبته البشريه بعد ما غادروا 6 لاعبين والتحقوا ب 3 لاعبين جدد. وشهد ميركاتو الرجاء الشتوي مغادره 6 لاعبين الفريق منهم لاعبين على سبيل الاعاره، وكيتعلق الامر بكل محمد دويك اللي انتقل لفريق نهضه الزمامره وعمران فيدي اللي اختار الانتقال شباب محمديه. واستفاد الرجاء ماديا خلال الميركاتو الاخير من انتقال لاعبين هما الكاميروني فابريس نكا اللي رحل لمجاوره السيراميكا المصري وزكريا الدريوش اللي وقع لشباب محمديه، فيما دفعوا مسؤولي الرجاء الرياضي ضريبه عشوائيه تسيير الفريق وخسروا لاعبين رحلوا بالمجان. وكيتعلق الامر بان جبرون لاعب الفريق الام المغرب التطواني ثم يوسف بكاري اللي وقع في كشوفه نهضه الزمامره. لاعب رجاوي يوقع للوداد ويثير الجدل بين جماهيره. وفي التفاصيل اثار الوفد الجديد على الغريم التقليدي خلال مرحله الانتقالات الشتويه اللي انتهت الجمعه الماضي ضجه كبيره بين رواد مواقع التواصل الاجتماعي بسبب صوره كتوثق عشق الفريق الاخضر. وداو رواد مواقع التواصل الاجتماعي فيسبوك صوره اللاعب حمزه ايت الله لاعب فريق اتحاد توارقه احد انديه القسم الوطني الثاني وخريج اكاديميه محمد السادس اللي تعاقد مع فريق الوداد خلال الميركاتو الشتوي، وهو كيحتفل مع انصار فريق الرجاء الرياضي بحيث كتبين الصوره انه كيحمل شعار النصر الخضر وكيحتفل رفقه الجماهير الرجاويه بعين الدياب وبالضبط بعد تحقيق الرجاء الرياضي لقب البطوله الوطنيه، الامر اللي اثار جدل كبير بين جماهير الفريقين. إصابة مذكور تضاعف متاعب السلامي في المسابقة القارية. وحدد الطاقم الطبي لفريق الرجاء الرياضي مدة غياب عبد الإله مذكور على تدريب الفريق الأخضر في أسبوعين بعد إصابته خلال إحدى الحصص التدريبية استعدادا لما تبقى من منافسة الموسم الكروي الجاري. وغيتحرم جمال السلامي مدرب الفريق من خدمات لاعبو عبد الإله مذكور خلال المباراة القوية اللي غيصادف خلالها منافسه الاتحاد المنستيري التونسي برسم ذهاب الدور الفاصل والمؤهل لدور مجموعات كأس الكونفدرالية الإفريقية. وغيكون عبد الإله مذكور جاهز للمشاركه مع الفريق الاخضر بدايه من مباراه الاياب امام الفريق التونسي والمقرر اجراءها يوم 21 من الشهر الحالي. يهم الرجاء دونور جاهز لاستقبال مباريات الفريق. وانتهت الاشغال بارضيه ملعب محمد الخامس بالدار البيضاء وبات الملعب جاهز لاحتضان المباريات المقبله بعد ما قررت الجامعه الملكيه استئناف البطوله الوطنيه في 13 فبراير الحالي. واكد محمد الجواهري مدير كازا ايفنت ان الشركه المكلفه بصيانه العشب بصدد اجراء اللمسات الاخيره لانهاء مهامها قبل تسليم الملعب للجهات المكلفه بادارته.
وكشف الجواهري في تصريح لجريده الصباح ان الشركه استغلت توقف البطوله الوطنيه للقيام بالاشغال المطلوبه، وقال بعد الامطار الاخيره توقفت البطوله بمناسبه الشان، الامر اللي اتاح الفرصه امام شركه كازا ايفنت للقيام بمهامها على احسن وجه. ووعد الجواهري بعدم تكرار ما حدث في مباراه الرجاء وطونغيت السنغالي، وبرز ان العشب كان في حاجه للصيانه، وتابع ماشي منظومه السقي وحده اللي كانت في حاجه للصيانه، بل العشب بدوره كان في حاجه للتهويه، وهذا ما حدث. سفيان الرحيمي يقود تشكيل افضل 11 لاعب في الشان. وفي التفاصيل كشف الاتحاد الافريقي لكره القدم على التشكيله المثاليه لدور مجموعه كاس افريقيا للاعبين المحليين المقامه حاليا بالكاميرون، واختارت لجنه من الخبراء التابعين للكاف جوج لاعبين مغاربه ضمن التشكيله المختاره لدور المجموعات من منافسه الشان بعد تالقهم رفقه المنتخب المغربي اللي وصل للمباراه النهائيه من المسابقه. ووقع اختيار لجنه الكاف على كل من المدافع عبد المنعم بوطويل وكذلك هداف الشان سفيان الرحيمي اللي سجل 5 اهداف حتى الان في البطوله. كما تم الكشف على افضل مدرب وافضل لاعب اضافه لافضل حارس في دور المجموعات، وجات الاختيارات كالتالي: افضل مدرب نوهم دياني من مالي، افضل لاعب مورالي سيلا من غينيا، افضل حارس هاتشو غيريدو من الكاميرون. كما تم اختيار رحيمي في خط الهجوم لاحسن تشكيله بدور المجموعات. احمد بن القرشي: انا الزنيتي حارس مرمى متكامل وامتداد للحراس الكبار. وتحدث الحارس الدولي المغربي السابق احمد بن القرشي على الحارس الحالي لفريق الرجاء الرياضي والمنتخب الوطني المحلي انس الزنيتي. وقال بن القرشي لبرنامج من الملاعب الرياضيه اللي كيتبث على اذاعه امافام ان الزنيتي ومستواه كيتعتبر امتداد لحراس المرمى الكبار على الصعيد الوطني. واعرب المتحدث نفسه على اعجابه بمهارات الزنيتي داخل رقعه الميدان، علاوه على ثقته داخل مربع العمليات سواء بخرجاته المحكمه وتصدي لضربات الجزاء. واكد الشاوي كما كينادي الجمهور المغربي عامه والمراكشي على وجه الخصوص ان انس الزنيتي حارس متكامل لكونه كيجمع بين الشجاعه والحكمه في المرمى ديالو. كان هذا اخر خبر رجوي في عدد اليوم من جورنال فير. في امان الله، ونتلاقاو في اخبار رجويه جديده ان شاء الله. إلا بان لكم العمل ديالنا كيستاهل التشجيع، ما تنساوش الاشتراك في القناة والاعجاب بالفيديو، وتخليو شي تعليق فيه ارائكم وتشجيعاتكم وحتى انتقاداتكم البناءة.